Hi guys, j'espère que vous allez bien, que tout se passe bien chez vous. J'espère que غادي مزيان على préparation ديالكم avec un bon programme ou avec un bon rythme inchallah. الفيديو ديال هاد النهار غتكون كونسيرني عاوتاني ليكونومي جينيرال مي بلو بريسيزامون غادي نهضروا على لو جور ديال لو ناسيونال، شنو الحوايج اللي خصكم ديروهم، الحوايج ا ايفيتي وسورتو الحوايج انكم تحاولوا تفاداوهم باش هكا توبتيميزاو دوك ثلاثه السوايع اللي غيكونوا عندكم ديال ليكونومي جينيرال. الوغ لي كونساي غادي يبداو من انت في الدار حتى للمومون انك غادي تخرج من لا كلاس وتكون ساليتي لو ناسيونال صافا باش هكا ما تغريغريتي حتى شي حاجه. الوغ premièrement نعسو بكري لو جور ديال لو ناسيونال. دونك s'il vous plaît minuit 1 heure maximum تكونوا نعسو باش هكا لو جور ديال لا غدي تكونوا كونسونطري، تكونوا شابعين نعاس، ما تكونوش مبرصطين وفيكم نعاس. صافا دونك s'il vous plaît minuit و لاغدلي هكا تفيقوا مع ديك 7 الصباح. كيف ما كتعرفوا ليكزامان غيكون عندكم مع 8 من 8 ل 11 يكون فيه 3 زار. دونك هكا تفيقوا مع 7 s'il vous plaît. حاولوا تفطروا، حاولوا تاكلوا شي حاجه. سي فري لو جور ديال لو ناسيونال غتلقاو راسكم شويه ديال الخلعه، غتلقاو راسكم ما قادين تاكلوا حتى شي حاجه، مي لا ما تمشيوش نهار لو ناسيونال بحال هكاك. او موا حاولوا تفطروا، شربوا واخا غير كاس د الحليب مع كلكو شوز اللي شويه حلوه، جو سي با بيتيتر دي فروي سيك، ولا ديروا معكم شويه ديال الزبيب، شويه ديال التمر ولا شويه ديال الكركاع هكا واخا غير لاكوش ديالكم تاكلوهم، و اون بوتي دو ديوها معكم نهار ديال ليكزامان. Alors deuxième conseil, s'il vous plaît, نتا l'examen عندك مع 8 ça veut dire pas انك مع 8 خصك تكون عاد الوقت قدام الميسي، راه مع 8 خصك تكون بديتي في ليكزارسيس الاول. دونك هكا حاولوا تخليو واحد الانترفال ديال لو طون، بحال دابا غتمشيو تكونوا تما مع ديك 8 قلتو لوط كاع ولا 7 ونص دو بريفيرونس. كتحل ليكول ولا ليسي اللي غادي تدخلوا دوزو فيه، خصكم تعرفوا سي ان ليسي اللي عمركم مشيتو له، بيتيتر ما عارفينش حتى لي كلاس فين جايين. دونك كي تحلوا مع ديك لارب لي ليسي غتلقاو واحد لو غيد اللي كيوريكم، حيت في كونفوكاسيون غتلقاو عندك لو نيميرو ديال لا كلاس و لو نيميرو ديال لا تابل اللي غادي تجلس فيها. دونك غتلقاو واحد لو غيد غيوريكم فين راها لا كلاس اللي كاينين نتوما فيها، انسي لو نيميرو ديال لا تابل اللي نتوما. دونك بيان سور غادي تضيعوا واحد شويه د الوقت، اغلبيه د الوقت كيكونوا لي ليسي كبار، دونك تقدروا تضيعوا شويه د الوقت في هذا المومون هذا. دونك عافاكم سيروا شويه قبل باش هكا مع ديك القسمين تكونوا ديجا في لا بلاص ديالكم قادين لا كروس ديالكم اكسيتيرا. مع ديك 8 القسم غيبداو لي بروف يجيو، غيبداو كيفرقوا عليكم لي فاي ديال لي بابيي ديال الوسخ. دوك الورقات غتهزوهم وغتحطوهم في القيماطر، حيت من دابا شويه غتلقى لاتاب ديالك عمرات بالوراق وتلقى راسك مخربق. ومع 8 بيل غادي يبداو لي بروف كيفرقوا عليكم لي بابيي. الوغ العام اللي داز بور ليكونومي جينيرال جو مو رابيل تري بيان كانوا فرقوا علينا واحد 10 حتى 11 12 13 في ما عقلتش، ولكن كان فريمون بزاف ديال الوراق. كنشوف بنادم مخربق واللي فيه هكا وما عندوش ليسباس ومزاحم غير بوحديتو يهز من هنا ويهز من هنا، فريمون زعما كيطيحوا في واحد الديزوردر اللي هو خايب. دونك ان بتي كونساي في سو سونس s'il vous plaît تشدوا لا بروميير فوي، ماشي بالضروره غيعطيوكم لي فوي الوراق ديجا مستفين، ولكن لو كونساي اللي غنعطيكم ما تقراوهمش دابا، غتمشيو ديريكتومون لو سو لا باج غتلقاو بلي لي باج سون نيميروتي وغتبدا تستف لا باج نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3 وتبقى تجمع الوراق بين يديك. ما بغيت نجود حتى شي حاجه في الطبله s'il vous plaît ما تقراوش، ما تقرا سي با لا فاز ديال الكتور دابا مازال. غتلقاو راسكم واحد يكون واحد بلوز او واحد 6 ديال الوراق فيهم غير لي دوكيومون، وواحد 6 ديال الوراق واحد اخرين مثلا فيهم لي زانكس. شنو هما لي زانكس؟ Les annexes ce sont des tableaux les plus ou moins ils vont faciliter la tâche ديال la réponse ديالك، انكم ما تضيعوش الوقت وان لا فوي ديالكم تكون ستركتوري. جو مو رابيل تري بيان انا العام اللي داز ما كتبنا حتى شي حاجه في الورقه ديال التحرير من غير لا سانتيز، لا ريبونس كاملين ديال لي دوكيومون كتبناهم في لي زانكس. الوغ هو في عوض ما يعطيك مثلا اون كيسيون مثلا سيتي دو كوز ديال لو شوماج، وانت عاد غتمشي للورقه ديال التحرير وتكتب له لي دو كوز دو شوماج سون دو بوان وتبدا تكتب. لا هو كيعطيك واحد لو تابلو غير كاز كيكتب لك دو كوز دو شوماج، وفي لا دوزيام كاز كيعطيك واحد لي دو بوان. دونك انت ما عليك غير انك تعمر دوك لي دو بوان. حاولوا ما تشدوش داكشي كوبي كولي تيل كاين، حاولوا شويه تبيرسوناليزيو لا ريبونس ديالك، سينا لو نيفو ديالكم موين يسوفي انك تشدها له كوبي كولي راه غتكون عندكم لا نوت ديالكم. اوكي
ابخي ما غادي تكونوا استفتوا الورقات ديالكم كيف ما قلت لكم 6 ديال الورق الولا غيكونوا ديال لي دوكيومون، 6 ديال الورق اللي ابخي غادي يكونوا ديال لي زانيكس. باش غادي نبدا واحد لي كونساي سي بلي انكم كيف ما قلت لكم ما تقراوش ليكزامان، حتى صراغيه انك تقراه كامل، حيت تو سامبلومون تقدر طيح في واحد لا كيسيون بلوز او ما عرفتش لا ريبونس ديالها ولا شويه خربقاتك وغيولي التفكير ديالك كامل في ديك لا ريبونس. غتولي ميم سي كنتي شي حوايج عارفهم وبدا كتخدم وانت دماغك كيفكر في لا ريبونس ديال ديك لا كيسيون، تقدر تكون عليها غير 0.25 وانت مخربقاك واحد 30 مينوت الاولى كامله. اون بليس دو صافي تكونوا قريتوا ليكزامان ما عرفتش علاش كتقراو من الاول حتى التالي تكونوا ضيعتوا واحد 8 ولا 10 ديال الدقائق على والو، الوغ كو غتعاودوا تقراو داكشي دو ا سي بلي بلا ما نديروا هاد القضيه هادي. غادي نشدوا الورقه الاولى ديال لي دوكيومون، غيكون فيها دوكيومون 1 دوكيومون 2 دوكيومون 3 وغتمشيو تقلبوا على لا بروميير في ديال لي زانيكس، غتلقاو انكس 1 انكس 2 انكس 3. الوغ غتهزوهم بجوج والطبقه الورق غتحطوهم اكوتي. دابا غتبداو بالخدمه ديال ورقه ديال دوكيومون ورقه ديال لي زانيكس هكا باش غتبقاو اورغانيزي. Le deuxième conseil, s'il vous plaît, pour l'économie générale, نقراو les questions هما الأول. Ça marche. ما تقراش les questions كاملين، أو ما حاول تقرا les 3 questions الأولى باش هكا فاش تمشي تقرا لو دوكيومون تكون عارف راسك شنو خصك علاش خصك تقلب، ماشي تقرا لو دوكيومون تضيع فيه واحد 2 مينوت ولا 3 مينوت على والو وتمشي تقرا لي كيسيون وتولي ترجع تقرا لو دوكيومون. لا، دونك غادي نقراو لي كيسيون هما الأولى وابخي غادي نمشيو لو دوكيومون باش غنجاوبو عليه. Alors, après ma تقرا la première question, la deuxième question, كل question غادي لها une couleur. Donc voilà, les fluorescents ce sont des pour moi c'est l'amour. باش هكا ما تبقاوش ندوزو ليكزامان كامل هو كحل وبيض وغير كتب غتكيفوا هكا. دونك باغ اكزومبل غنشدو لا بروميير كيسيون غنديرولها لو جون وانا كنقرا لو دوكيومون غنشد لي ريبونس اللي بانوا لي غنديرهم اون جون. سا مارش. غنمشي باغ اكزومبل الا كنتي باغي تكوبي ديريكتومون لا ريبونس ديالك في لي زانيكس اوكي، سينو الا بغيتي تكمل ليكزارسيس عاد تولي تنقل اوكي. غنشدو مثلا لا دوزيام كيسيون غنديروها باغ اكزومبل اون روز وغنولي لو دوكيومون وغنشطب لي ريبونس ديالها اون روز. هكا لو دوكيومون يولي عندك نستف لي ريبونس باينين هكا ما تبقاش خدام في لو نوار اي بلان، فهمتي؟ كيولي عندك تو سي كلير، يسوفي انك دير كوبي كولي افيك ان بتي شونجمون دو ستيل وصافي. دونك فريمون كيربحوكم الوقت بزاف هادو. الوغ دزنا لي كيسيون دابا ديال لي دوكيومون غنجيو لي كيسيون اللي فيهم لو كالكول. ان كونساي سيل فو بلي لو كالكول ما كيداش مره واحده وما كيداش 70 مره. لو كالكول سيل فو بلي حاولوا تعاودوه 3 د المرات ماكسيموم هكا غير باش تاكدوا من لا ريبونس ديالكم انها صحيحه. ولو كالكول ما كيدارش مره واحده حيت بيان ايفيدامون راه كيكون شويه د الخدعه، تقدر شي فيرغول تزكد لك ان زيرو يتزاد لك، دونك ماشي لو بروميير ريزولطا اللي خرج في الكالكولاتريس تولي تكتبو ديريكتومون. دونك لا، عاودوا لا كالكول اون دوزيام فوا باش هكا صافي تكونوا متاكدين من لا ريبونس ديالكم. دونك سيل فو بلي في ليكونومي جينيرال لي كيسيون ديال لي دوكيومون راه ما كنوليوش نكتبوهم في الوثائق وعاد كنولي نديرو لهم كوبي كولي، راه سي اون بيرت دو طون. شنو هما الحويجات اللي غتحتاجوا ديروا لهم الوثائق؟ باغ اكزومبل دي كالكول، اون انتربريتاسيون نسيت عليك، واحد شي فورمول كاع بقيتي كاع تالف ودير علاقات ثلاثيه باش تخرج لك، المهم دي تروك بحال هكا. اما اون كيسيون تيا لي ريبونس ديالها كاينين ديجا في الدوكيومون وتولي تنقلهم لي في ورقه الوثائق وعاد تولي تنقلهم في لانكس شويه خايب. ولي كيسيون ديال لو كالكول سيل فو بلي خصكم تعرفوا بلي كيكونوا دي تابلو بيان ايفيدامون كيعطيك مثلا لو بي اي بي، عطيني لا فورمول ديالها، عطيني لو ريزولطا اللي خرج لك و ابخي عطيني لانتربريتاسيون. هادشي كامل كيكون عليه مثلا واحد 0.75. راه ماشي حيت انت ما بغاش يخرج لك لو ريزولطا ولا بقيتي كتخربق ولا كيخرج لك داكشي بالفيرغول وهو ما خصش يخرج بالفيرغول وترونتي صافي غتقول جو في صوتي داك ليكزارسيس ونمشي لحاجه اخرى. لا، سيل فو بلي حاولوا ما تخليو حتى شي حاجه خاويه. انت عارف غير لا فورمول صافي كتب له غير لا فورمول. انت كنتي عارف غير لانتربريتاسيون كتب لانتربريتاسيون، كنتي عارف لا فورمول والانتربريتاسيون واخا غير تحط فيها واحد دو نومبر اللي غلط، المهم انت عارف حافظها وعارف بلي الى جوست كتبها. راه ديك 0.75 ماشي كتحط كامله ولا كتهز كامله، نو راه كتكون ديفيزي وكل بتيت بارتي ديال ديك لا كيسيون كتكون عليها واحد لا نوت. باغ اكزومبل لا فورمول كتكون عليها واحد 0.25، باغ اكزومبل لانتربريتاسيون مع لو ريزولطا بجوج بهم كيكون عليهم واحد 0.25. فهمتوا؟ دونك هكا لا نوت كتكون ديفيزي. دونك سيل فو بلي اي حاجه تكونوا عارفينها كتبوها هكا. فوزالي غارونتيغ دي نوت 0.25 من هنا و 0.25 من هنا راهم غادي يتجمعوا لكم لي نوت.
اوكي. alors واحد لو كونساي دو بلوس s'il vous plaît كون تكونوا داخلين ندوزو واحد ليكزامان كيلكونك سوا لي مات ولا الفلسفه ولا ليكونومي جينيرال ديما دخلوا معكم واحد الساعه صغيره سوا ديروها في يديكم ولا تحطوها واحد على الكوس هكا تكونوا جونغ هكا ماشي اساك فوا تبقاو تسولوا هذاك اللي كيصحكم شحال في الساعه شحال في الساعه شحال في الساعه و ان ميم طون تكون غادي مزيان مع لو طون باش ماشي تسالي وتلقى راسك بقات لك غير واحد دوميير وانت مازال ما جاوبتي على شي حاجه و ان ميم طون تكون غادي مثلا راه مثلا ضربتي واحد الساعه و45 دقيقه راك ديجا في لا موتي ديال ليكزامان دونك راك غادي مزيان. وي كانت كتنفع اوسي ان لا سانتيز خصك او موان تخلي لها واحد الساعه ولا واحد 50 مينوت مينيموم مي دابا مادام حيدوا لكم لا سانتيز دونك فوالا لو طون كامل غيكون غير بور لاناليز ديال لي دوكيومون دونك غير او موان تكونوا غاديين مزيان مع لو طون وما تستريساوش حتى الثاني. Alors, un conseil واحد s'il vous plaît مثلا دي كيسيون اللي كيحتاجوا منك غير كوبي كولي من لو دوكيومون ولا شي حاجه حافظها يسوفي انك تكتبها alors لا زعما خفوا يديكم شويه في الكتابه هكا او موان تيبارنيو ان بو دو طون بور لي كيسيون اللي كيحتاجوا لو كالكول ولا لي انتربريتاسيون اكسيتيرا اللي هكا كيحتاجوا بلوس دو طون. الكونسيل اللي ما غاديش ننسى لكم انكم تبداو بلي كيسيون ساهلين هما الاول هكا غتكونوا غادي مزيان وغادي تنسيو في ليكزامان ديالكم دونك بداو بالسهل هو الاول الا طحتي في كيسيون بلوز ما عرفتش لا ريبونس ديالها ولا خصك تفكر بزاف ولا شتي راسك ضيعتي واحد 5 مينوت ولا 7 مينوت وانت مازال كتفكر وما كتبتي حتى شي حاجه صافي تو باس سير كمل ليكزامان ديالك وعلى فاين بقات لك واحد 10 مينوت على فان وعاد ديك الساعه ترجع شوف لي كيسيون اللي ما عمرتيهمش وديك الساعات عاد جلست فيهم كتفكر فيهم ولكن لو بلوز امبورطون انك كملتي ليكزامان ديالك. اما باش تبقى واحد في واحد لا كيسيون عليها مثلا 0.5 ولا 0.25 وانت جالس كتضيع في الوقت ومازال حداك واحد لي كيسيون اللي عليهم 3 بوين و 2 بوين وعارف لي ريبونس ديالهم ولكن غادي تستريسي راسك بلو طون انك تخليهم حتى التالي وما غاديش يبقاو لهم الوقت بزاف دونك صافي شتي راسك وحلتي في اون كيسيون باغ اكزومبل اللي بلوز او ما لقيتيش لا ريبونس ديالها صافي تو سوت سير كمل ليكزامان ديالك وتا لا فان عاد بدي رجع ما غتحتاجونيش عاد نقول لكم الا عيط لكم شي واحد ولا شي واحد شتي كيشير لك ولا الا دخلت للجنه كتقلب ولا شفتو لي بروف كيهضروا بيناتهم ولا شي واحد لقاو عنده شي حاجه ما غاديش انت تجلس وتحط داكشي ودير بحال هكا وتجلس كتفرج فيهم لا كمل اسيدي لو طرافاي ديالك غتولي بحال انت غير انت ولا طالب ولا في ديالك صافي هاد نتوما اللي كاينين في داك لا كلاس كامله بانه في اي لحظه توقع شي حاجه تعلي عينيك تمشي للكونسونطراسيون تنسى راسك فين كنتي تلقى راسك كتضيع في الوقت وتا غتخرج من ليكزامان غادي تندم على داكشي هذاك نو سا مارش ما غتحتاجونيش نقول لكم السيتياسيون ديال كورونا فاش غادي تخرجوا بلا ما غادي تجلس تهضر مع هذا ولا تهضر مع هذا شنو درتي في كيسيون 1 وشنو درتي في كيسيون 3 وشنو درتي في هذه وتلقى راسك تندم معاك الحال وتعصب وتستريسا وتنسى بلي راه عندك اون ماتيير لابخي ميدي دونك لا صافي غتخرج من ليكزامان ناسيونال ديالك غتمشي تريفيزي لا ماتيير ديال العشيه ما تهضر مع حتى شي واحد ني واتساب ني تيليفون ني غيان دو و صافي زعما سير راجع لورغانيزاسيون ديالك حاول تميتريزي بلوس ودخل ان شاء الله دوزها وديك الساعات لو ريبو توتال ديال ناسيونال حاولوا ما تنساو حتى شي حاجه لا تروس ديالكم تكون بيان بريباري دو ستيلو بلو ماشي غير واحد بلانكو ديالكم وبيان ايفيدامون ما تحاولوش تخدموا بلانكو بزاف في لا في ريداكسيون ديالكم ديروا دي بتيت كولور ما تخدموش لي بلو بلو جونغ تخدموا دي بلو سيال ولا دو روز هكا لا في ديالكم تكون زوينه تكون باينه ما تكتبوش صغير ولا ما تلاصقوش لي مو سي فري لي كاز يكونوا عندكم شويه صغار ولكن حاولوا لا ريبونس ديالكم تكون قد لا كاز ديال لانكس اوكي صافي تكون ان بتي بو لا فوي ديالكم بريزونطاتيف ما تكونش فيها بزاف ديال بلونكو دي راتور نو دونك هكا ان شاء الله باش يكون تري بون باسكو سي تو بور لا فيديو حاولت نهضر لكم ان بتي بو على لو بروسيسوس ديال النهار ديالنا ناسيونال ديال ليكونومي جينيرال كي غادي يدوز شنو هما الحويجات ايفيتي وان شاء الله كونسونطريفو بيان ديك 3 سوايع كاملين حاولوا زعما صافي تكونسونطري في دوك لي زيكزارسيس ديالكم حاولوا ما تنساوش شي ورقه ما بانت لكم ولا شي انيكس ما عمرتوش وصراحه دي سيناريو اللي عشناهم انه باغا دي فوا كيعمل لانيكس وكيحسب بلي راه غيدير معاه للدار ديك لي زانيكس راه غيدوز غادي يغرافي لك لي زانيكس ديالك مع لا في ديال ريداكسيون بلوز ما كنتو غتكتبوا فيها لا سانتيز دابا ما عرفتش واش غيديروها لكم ولا لا مي بون كيغرافيها لنا وابخي كتعطيه كلشي فيريفي مزيان لا تكون نسيتي شي ورقه دي زانيكس هنا ولا شي حاجه عمرتيها هنا وما حطيتيهاش في لي في فيزي اتونسيون دونك فوالا و جو بونس كو سي تو très bon courage ou
voici, je suis là pour les questions des Kamil. Donc n'oubliez pas de partager la vidéo entre vos amis. Alors n'oubliez pas de partager la vidéo entre vos amis. J'attends vos questions dans les commentaires ou prenez soin de vous et très bon courage.